لما تبص للسماء أو عبر الامتداد اللامتناهي للمحيط ممكن تعتقد إن اللون الأزرق شائع بصورة كبيرة في الطبيعة، ولكن لو ركزت شوية هتلاقي إن من بين جميع ألوان الصخور والنباتات والزهور وفراء الحيوانات وريش الطيور وحتى جلود باقي الكائنات، فإن اللون الأزرق نادر بشكل مدهش. وده اللي بيخلينا نتساءل، ليه اللون الأزرق نادر جدا بعكس اللونين الأخضر والبني المسيطرين على جميع فصول السنة؟ وهنا بتيجي الإجابة من الكيمياء والفيزياء الخاصة بكيفية إنتاج الألوان وإزاي بنشوف الألوان دي. دلوقتي عاوز تعرف ليه اللون الأزرق نادر جدا وإيه علاقة الكيمياء والفيزياء بالإجابة عن السؤال ده؟ تعال أقولك. في البداية كده، احنا ازاي اصلا بنشوف الالوان ونميزها عن بعضها؟ الاجابة اننا بنقدر نشوف الالوان لان كل عين بتحتوي على ما بين 6 ملايين و7 ملايين خلية حساسة للضوء، بتسمى الخلايا دي بالخلايا المخروطية او المخاريط. طيب الخلايا دي نوع واحد؟ لا طبعا، في 3 أنواع مختلفة من المخاريط في عين الإنسان اللي بيتمتع برؤية طبيعية للألوان، وكل نوع مخروطي بيكون له حساسية أعلى لطول موجي معين من الضوء سواء أحمر أو أخضر أو أزرق، وبتصل المعلومات من ملايين المخاريط إلى مخنا على هيئة إشارات كهربائية بتنقل جميع أنواع الضوء المنعكس، واللي بيتم تفسيره بعد كده على إنه ظلال مختلفة من الألوان. لما بنبص الجسم ملون زي الياقوت المتلألئ أو زهرة الكوبي النابضة بالحياة، فاحنا بنلاحظ إن الكائن بيمتص بعض اللون الأبيض اللي بيقع عليه وبيعكس باقي الضوء كلون. أيوة، يعني إيه؟ هقولك. حسب الكاتب العلمي كاي كوبفرشميت قال إنه عندما ترى زهرة زرقاء مثل زهرة الذرة على سبيل المثال، فإنك بتراها باللون الأزرق لأنها تمتص الجزء الأحمر من الطيف، أو بعبارة أخرى بتظهر الزهرة باللون الأزرق لأن هذا اللون هو جزء من الطيف رفضته الزهرة. في الطيف المرئي بيحتوي اللون الأحمر على أطوال موجية طويلة، مما يعني أنه منخفض الطاقة جدا مقارنة ببقية الألوان. وبيقول كوفر-شميت أنه عشان تظهر الزهرة باللون الأزرق لازم تكون قادرة على إنتاج جزيء يقدر يمتص كمية صغيرة من الطاقة، وده عشان يمتص الجزء الأحمر من الطيف. بس من الصعب على النباتات إنتاج تلك الجزيئات الكبيرة المعقدة، وعشان كده أقل من 10% من أنواع النباتات بتعطي زهور زرقاء، واللي بيبلغ عدد هذه النباتات 300 ألف نوع تقريبا. وفي نظرية بتتكلم عن الدوافع اللي بتؤدي لتطور الأزهار الزرقاء، وإن اللون الأزرق مرئي جدا للملقحات زي النحل، وده بيفيد إنتاجية الأزهار الزرقاء. أما بالنسبة للمعادن فالموضوع أعقد شوية، حيث تتفاعل هياكلها البلورية مع الأيونات الضوئية لتحديد أجزاء الطيف اللي بيتم امتصاصها أو رفضها. وعلى سبيل المثال بيحتوي اللازورد على الصبغة الزرقاء النادرة الترامارين اللي بتنتج أيونات ثلاثية الكبريت متحدة مع بعضها داخل شبكة بلورية لتعكس اللون الأزرق. الغريب إنه في عالم الحيوانات والحشرات والكائنات البحرية ألوانهم الزرقاء مش بتيجي من أصباغ كيميائية، بعبارة أدق إنه تقريبا لا يوجد عمليا لون أزرق حقيقي أو صبغة زرقاء في الطبيعة، ولكن بتعتمد على الفيزياء لخلق مظهر أزرق، كمثال فراشات المورفو ذات الأجنحة الزرقاء. حراشف أجنحتها بتتعامل مع طبقات الضوء بحيث إنها بتلغي الألوان بعضها البعض وبتعكس اللون الأزرق بس. ونفس المثال ده بيتكرر في عدة كائنات أخرى زي ريش القيق الأزرق، وقشور سمكة التانج الزرقاء، وحلقات الأخطبوط السام الزرقاء. وبسبب عدم وجود صبغات حقيقية زرقاء اللون في الطبيعة، فإنه من المستحيل تحول لون حيوان معين للون الأزرق نتيجة الطعام أو التغذية اللي بيعيش عليها، زي مثلا الأسماك الذهبية اللي بتكتسب لونها الذهبي من الطعام اللي بتأكله، أو طيور النحام أو كما تعرف بطيور الفلامينجو واللي بتكتسب اللون الوردي من التغذي اليومي على الجمبري. يعني ندرة اللون في الطبيعة بتؤدي لندرته في باقي الكائنات. ومن عجائب اللون الأزرق إن الإلياذة والأوديسا الملحمتين الإغريقيتين واللي تمت كتابتهم في القرن الثامن قبل الميلاد لم يذكر مؤلفهم الإغريقي الشهير هوميروس اللون الأزرق ولا مرة واحدة خلال آلاف الصفحات من الإلياذة والأوديسا.
بينما تم ذكر اللون الأسود 170 مرة، والأبيض 100 مرة، والأحمر 13 مرة، حتى الأصفر والأخضر كل منهم ذكر 10 مرات، لكن اللون الأزرق لم يظهر أبدا. والأغرب من كده إن هوميروس كان بيصف الأشياء اللي احنا بنعرفها باللون الأزرق زي المحيط مثلا بالنبيذ الداكن، وساعات باللون الأخضر والعسلي والبنفسجي. فإما الإغريق كانوا بيشوفوا ألوان غير اللي بنشوفها، أو إن الإغريق كلهم كانوا مصابين بعمى الألوان. ولم يتمكن البشر من صبغ الأشياء باللون الأزرق أو العثور على صبغة زرقاء حتى وقت متأخر، كما يظهر من علوم اللغات، حيث تأخر ظهور كلمة أزرق في جميع اللغات. وبيعود تاريخ أقدم استخدام للصبغات الزرقاء إلى ما قبل 6000 عام في بيرو. كما تمكن المصريون القدماء من مزج السيليكا وأكسيد الكالسيوم وأكسيد النحاس للحصول على صبغة زرقاء لتزيين تماثيلهم. وكانت صبغات الترامارين المصنوع من اللازورد أغلى من الذهب في العصور الوسطى في أوروبا. وفي آخر الفيديو بنتمنى ما تبخلوش علينا باللايك، وإنكم تشيروا الفيديو للجميع علشان يستفيدوا، وكمان ما تنسوش الاشتراك في القناة عشان يصلكم كل جديد. مع السلامة.